بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.